عشان ما اضيعش وقتك، الفيديو ده بيتكلم على 4 حاجات. اول حاجه هي طريقه ان انت تبدا تتعلم، تاني حاجه هي مواقع تتعلم منها، تالت حاجه هي قنوات معينه كده تتابعها لو انت اخترت مجال من اللي انا هذكرهم قدام، رابع حاجه بقى هي مجموعه نصايح كده بسيطه هتفيدك جدا قبل ما تبدا. ويلا بينا عشان ما اضيعش وقت اكتر من كده، وافتكر طالما انا اقدر اعملها يبقى انت تقدر تعملها. طريقه ان انت تبدا تتعلم، اول حاجه انت محتاج تحطها حلقه في ودنك هي ان انت مش هتمشي بنفس النظام اللي انت كنت ماشي بيه طول عمرك. 16 سنه تعليم، انت كنت بتطلع في السنه تنجح فيها يدخلوك على السنه اللي بعدها لحد ما اتخرجت من الكليه. افتكر ان مش ده النظام اللي هتبدا تمشي بيه بعد كده. يعني لو انت فاكر ان في حد هيجي يقول لك خد الكورس الفلاني بعد كده اقرا الكتاب الفلاني بعد كده خد الكورس دوت، فلا، انت تبقى غلطان. ليه؟ لان انت في الاول وفي الاخر لازم هتبدا تخش وتتلخبط وتخبط يمين وتخبط شمال عشان تبدا تفهم الدنيا ماشيه ازاي. مفيش حد هيجي يقول لك تعمل ايه وما تعملش ايه. اكيد في ناس ممكن تنصحك تقول لك خلي بالك من الكورس ده على فكره هيبقى مفيد، خلي بالك من كده هيبقى مفيد، بس محدش هيقول لك تمشي ايه بعد ايه بعد ايه، لان مش ده النظام اللي انت تتعلم بيه حاجه جديده دلوقتي. فعشان تبدا تتعلم اي حاجه جديده لازم على الاقل تبقى عارف اوفر فيو، او على الاقل كده اللي هو ايه، اي حاجه تلم لك المجال ده كله وتبقى عارف على الاقل ايه هي الحاجات اللي فيه، ولو حتى بشكل بسيط، بحيث على الاقل انت تبقى عارف انت رايح فين وشايف الدنيا حواليك. ودي تقدر تعملها بحاجه بسيطه جدا، انت تفتح اليوتيوب او جوجل وتكتب وات از وتكتب اسم المجال اللي انت بتدور عليه، هتلاقي اول فيديوهين 3 بيكلموك على الاوفر فيو للمجال، هيقولوا لك بقى تبدا تتعلمه ازاي، ايه هي الحاجات اللي انت المفروض تعرفها، وهكذا تعرف عنه كل حاجه. فكل اللي انت عليك تعمله زي ما قلت لك تاخد وات از وتكتبها على جوجل او يوتيوب وتكتب بعديها اسم المجال اللي انت عايزه، وهتلاقي بعد كده فيديوهات زي ما انت عايز تلاقيها عشان تفهمك الدنيا ماشيه ازاي. تاني حاجه بقى هي مواقع تتعلم فيها. يعني بعد ما انت عرفت من الخطوه اللي فاتت ايه هي الخريطه اللي انت المفروض تمشي بيها وايه هي المجالات او ايه هي الفروع بتاعت المجال اللي انت عايز تخش فيه، فانت خلاص دلوقتي بقى عندك فكره عن ايه اول حاجه المفروض تعرفها، وغالبا هي بتبقى فاندمنتالز او بيزكس المجال دوت. قلت مثلا انت عايز تتعلم جرافيك ديزاين فتكتب بيزك جرافيك ديزاين توتوريالز او فاندمنتال اوف جرافيك ديزاين، وتخش بيها على اي موقع من المواقع اللي هقولها لك دي. عندك مثلا كورسيرا، يوديمي، اوداستي، المنتور، سكيل شير، او ابسط حاجه اليوتيوب اللي انت على الاقل بتتفرج عليها منه دلوقتي. تالت حاجه بقى هي قنوات تتابعها لو انت اخترت مجال من اللي انا هقول لك عليهم دلوقتي. بس قبل ما اقولهم لك، ده مش معناه ان دول افضل مجالات، مش شرط خالص، لا، انا بس دول قلتهم عشان الناس كتير جدا كانت بتسالني عليهم، فقلت ان انا طب ما انا اجمعهم واجاوب عليهم في فيديو للناس دي كلها. القنوات ديت انا هقسمها لك اتنين، محتوى بالعربي ومحتوى بالانجلش. ليه بقسمهم؟ لان في ناس كتير جدا هتقول لك انا بستوعب اكتر لما يكون الموضوع بالعربي، في ناس كتير جدا هتقول لك انا حابه ان انا اتعلم بالانجلش اكتر. فانت قدامك الاثنين اهوت، انا جبت لك احسن ناس في المجال من قنوات العربي واحسن ناس في المجال من القنوات بالانجلش. اول مجال هبدا اتكلم عنه هو البرمجه، وافضل القنوات اللي انت تقدر تتعلم منها لو قلنا اللي بالعربي مثلا، فانت عندك نور حمصي، وعندك مثلا الزيرو سكول، وعندك يونيك كودرز، وعندك كودر شهيريه او شيار او حاجه شبه كده، مش عارف انطق الاسم معلش. المهم انا زي ما انت باين قدامك في الشاشه تقدر تدور بالاسم دوت. انما بقى انت لو بتدور على محتوى بالانجلش فانت عندك ذا نت نينجا، وعندك كليفر بروج، وعندك ويز مارش، وعندك فري كود كامب. اللي عايز اوصله لك ان مش دولت الوحيدين، بس هم دول اكتر ناس يعني مشهود لهم بالمحتوى بتاعهم، مشهود له اللي هو كويس جدا عشان تبدا تتعلم وتوصل كمان مستوى كويس فيه. تاني مجال هبدا اتكلم عنه هو الفيديو اديتنج او مونتاج الفيديوهات، وده لو انت عايز محتوى بالعربي فانت عندك عمرو عطله، مصطفى مكرم، محمد احسان، وابو هايدر. انما انت لو بتدور على محتوى بالانجلش فانت عندك جاستن اوديشو، كولر جريدنج، جيفن دوفي مش عارف برضه، وبيتر ميكانن. دول افضل ناس واكتر ناس مشهود لهم ان هم كويسين جدا في موضوع الفيديو اديتنج وتقدر تتعلم منهم كويس جدا. ثالث مجال معانا هو الديزاين، ولو انت عايز محتوى بالعربي يبدا يكلمك عن الديزاين وازاي تبدا تتعلمه فانت عندك نور ديزاين، عمرو عطله، وعندك طبعا مصطفى مكرم ويوسف توت او يوسف توت. طبعا لو انت بتدور على محتوى بالانجلش فانت عندك دوم ديزاينز، ساتوري جرافيكس، نير روم، وعندك بيكس فيو. طبعا مش عارف انا قلت كده صح ولا لا، بس زي ما قلت لك هتلاقيه مكتوب قدامك في الشاشه او انا حطيت لك تحت اللينك تحت بحيث انت تخش عليه على طول. وطبعا اللي غني عن تعريف بيكسفن بيرفكت. رابع مجال ومن اكثر المجالات المطلوبه فعلا ومن اكثر المجالات اللي في ناس كتير جدا عايزه تتعلمها هو الماركتنج. وافتكر ان الماركتنج كبير جدا لدرجه ان هو في اكتر يعني فروع كتير جدا تقدر تتخصص في واحد فيهم. وافضل القنوات بالعربي اللي انت تقدر تتعلم منها ماركتنج هي ايهاب مسلم، ثابت حجازي، ساهل مهدي، وسيمو لايف. انما بقى لو بتدور على قنوات بالانجلش فانت عندك نيل باتيل، وادم ايرهارت، وسيس جودن، وعندك طبعا اهرف. وزي ما قلت ان دولت مش الوحيدين، بس دول اكتر ناس يعني زي ما قلت لك مشهود لهم بالمحتوى بتاعهم. ويلا بينا بقى اقول لك على مجموعه نصائح كده بسيطه جدا هتستفاد بيها جدا قبل ما تبدا المجال اللي انت ناوي عليه. واحد، اكبر غلطه بشوف الناس كتير جدا بتعملها هي ان هي بتدور على الكورس المثالي. مفيش حاجه اسمها الكورس المثالي، مفيش حاجه اسمها الكورس دوت هو دوت اللي هيخليني فيديو اديتور جامد جدا، مفيش حاجه اسمها هو دوت اللي هيخليني ابقى في الماركتنج حاجه تانية خالص. عشان بلاقي ناس كتير جدا بتضيع شهر واثنين وثلاثه وتيجي تسالهم بعد 3 4 شهور عملتوا ايه، يقول لك انا لسه بدور على كورس.
طب ما هو الوقت ده كله انت حرفيا لو كنت دخلت كورس ولقيت انه مش هو، انت كنت برضه هتلاقي نفسك اتعلمت حاجه ثانيه تبقى عارف تحدد بيها اكتر الكورس اللي انت بتدور عليه. فالفكره ان انت لو كنت بدات في الوقت اللي انت قلت انا هبدا فيه النهارده، كان زمانك حرفيا دلوقتي في حته ثانيه خالص، بدل ما انت لسه لحد دلوقتي بتدور على الكورس اللي انت عايزه. المهم بس اللي انت ما تفهمنيش غلط، انا مش بتكلم ان انت تاخد اي كورس والسلام واي حاجه تلاقيها قدامك تاخدها، لا، انما قصدي ان انت ما تضيعش وقت اكتر من كده. تاني حاجه هي طبق وانت بتتعلم، او اشتغل بايدك وانت بتتعلم. تلاقي واحد من دولت قاعد شهرين وثلاثه واربعه بيخلص كورس، طب وريني انت عملت ايه بايدك او اشتغلت بايدك، يقول لك ما عملتش حاجه، او مستني الكورس يخلص عشان ابدا. يعني هتلاقي واحد مثلا بيتعلم فوتوشوب، تلاقيه بعد شهر مثلا بعد التعليم بتاعه يقول لك انا يلا هبدا دلوقتي. طب ما انت كنت ممكن تبدا وانت شغال، بحيث ان كل حاجه بتاخدها تثبت في دماغك اكتر وتبدا تشوف ايدك وهي ماشيه فيها. ليه؟ لان انت معظم الناس اللي بتخلص الكورس الاول بعد كده تبدا على حاجه تشتغل عليها بايديها، فتيجي بقى عشان تبدا تلاقي كل شويه ترجع للكورس تاني عشان تبدا تفتكر حاجات معينه كانت واقعه منها وكده. الكلام ده ما كانش هيحصل لو انت كنت بتطبق اول باول. وافتكر دايما ان انت عادي، يعني مسموح لك ان انت تغلط، لان هو ده الوقت اللي انت بتغلط فيه عشان تتعلم. فاهم؟ ما تستناش حته اللي انت تبقى بيرفكت من اول مره، وما تستناش اللي هو انا ليه شغلي مش زي احسن ناس. تلاقي نفسك بص لواحد بقى له 15 سنه في المجال ومتضايق اللي انت بقالك شهرين مش شبهه. فانت بتتكلم في ايه؟ انا عايز اقول لك ان انت من بعد سنه بالظبط من بعد ما تبدا هتلاقي نفسك في مستوى تاني خالص، مش هتتخيل ان انت اللي كنت بادئ بالحاجات العبيطه ديت او بتغلط الغلطات ديت. فالفكره ان انت تبدا تشتغل بايدك اكتر. ثالث نصيحه هي بقى، ودي مهمه جدا، ان انت تذاكر او تتعلم وتشتغل ان شاء الله حتى لو 10 دقائق في اليوم. ليه؟ لان انا باخد بالي من ناس كتير جدا تقول لك انا مثلا كورس بياخد ساعتين مني مثلا مذاكره او كده، بص ليه عدت يومين ثلاثه بسبب اللي هي عماله تسوف وعماله تاجل. ليه؟ عشان هي مستثقله الموضوع. افتح الكورس وذاكر منه 10 دقائق بس، بكره ذاكر منه 10 دقائق بس، وبعد 10 دقائق بس. مش لازم تاخده كله مره واحده، بس المهم ان انت يبقى في تقدم حتى لو 1%. انا عارف ان انا بتكلم بسرعه، بس انا فعلا الموضوع فيه حاجات كتير جدا عايزه تتقال. يعني بما اننا مش هنشوف بعض تاني لان انت لحد دلوقتي اصلا لسه ما عملتش سبسكرايب للشانل، فبالتالي انا مش هطلع لك في الفيدز. فلا، لو الفيديو ده عجبك اعمل لايك، ولو الشانل عجبتك وحابب ان انت تتابع اكتر اعمل سبسكرايب للشانل. وما تنساش ابعت الفيديو دوت لاي حد انت حاسس ان هو ممكن يستفاد بيه، واشوفك ان شاء الله الفيديو اللي جاي.